أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله نستعين به ونتوكل عليه. لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله توكلت على الله. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا ملجأ إلا إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله نستعين به ونتوكل عليه. لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله توكلت على الله. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا ملجأ إلا إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله نستعين به ونتوكل عليه. لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله توكلت على الله. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا ملجأ إلا إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله نستعين به ونتوكل عليه. لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله توكلت على الله. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا ملجأ إلا إليه.